لو جد بالريح ما قد جد بالسفر ودعب النفس لارتاحت من الضجر. يعلو من الهم ما يعلو مشارقها وفي مغاربها تشتاق للكدر. تكاد تطلب من بعض اللظى صفة وترتجي موطنا يكتظ بالبشر. حتى رأتك تطال الغيم مبتهلا فاستعذبت منزلا قد غل بالزمر. يا بير مقرون قد أعجزت قافيتي بما تراءى لها من حسنك النظر. أوليتني من كنوز الحسن نافلة لا يستطال لها من طالب الظفر. رميت عني شعاع الشمس إذ وقفت تبغي الأذات بدرع الريح والشجر. والسفح حيا بآثار وقد كرمت تزهو بما حملت من دارس الأثر. والطير يصدح فوق الغصن منتشيا يريدني أنتهي من متعة النظر. يا مرخيا فوق هم الروح أردية يجرها بطرا في مشية الكبر. يا لمة الخير إذ أحكمت دورتها بما تصاعد يعلي شاهق الجدر. يا عش عنقاء ريح أكثرت كرما للوافدين وقد تاقوا إلى السمر. يا باسط الصدر لا ترضى لصاحبه إلا بحملة جود مثل ذي الدسر. يا واهب الحسن للآتي بلا سؤل ومستراحا لمتعوب من النفر. يا مجهد الغيم لو دارت سحائبه تهوي دثارا لما تحويه من صور. أبردت ماء يدير الرأس منتشيا كأنه ورد متعوب من السفر. يوما أتينا لما نبغي مشافهة فاستوقد النوم عينا كل بالسهر. ثم استفقنا وبعض الحب يجمعنا كي ننضوي تحت جنح الساجد العفر. فضمنا برهة كادت سعادتها تعلي لحسن اللقاء جيشا من الشرر. وأطفأ الحسن من ذي الشوق لاعجه كما يغير وجه الأرض بالمطر. يا راسخا فوق وجه الأرض متكئا ترافق الدهر ضوء الشمس والقمر. وتصعد الآه إذ تدري مواجعها ما بين سيف ظلوم مرهف سعر وبين ظلم جهول مد في رعن عنقا يطاول ما أعلي من حجر. متى ستنهي من الآلام موجعة حتى إذا استمكنت في مكمن خطر. متى تساعد هذه الناس في محن تراكمت فوقها بالرغم من حذر. متى تساعد هذه الناس يا حجرا يا نائما قد تناسى رعب منتظر. فالخوف وحش وقد أبدى نواجذه وأمرع السيف يسقي من دم الحفر. وقد تكور كالأفعى يراقبني يريد أن ينتشي في لحظة الخدر.
ثم استخار لشر كان يسنده وأوجر النار كالمعتوه من سقر من كف طفل أرى قد سل أمنية ومن دؤابة بنت قد بالشفر فهل معين بدا في الأفق شارده ولو رسول أتانا اليوم بالخبر أسمعت صوتي لمن في الحي قد سكنوا وأبعد الصوت حتى شت في هدري أزبدت حتى أتاني الغوث مرتطما ينفل محتنقا في جيش مقتدر تعانقوا أصعدوا للشمس رايتهم وفاخروا بعضهم بالملك والبدر ها هم بنو بجدة اتجمعوا غضبا وأكثروا خطبا تزري بمتزر فالملك للسمع قد سدت أصابعه والمال أعمى عيونا عن أذى الصور والمال أعمى عيونا عن أذى الصور. Thank you.